الحلقة نتاع اليوم اللي باش نحكي فيها على كيفاش توصل l'objectif نتاعك ولا كيفاش توصل الهدف نتاعك في الدنيا. باش نحكي في domaine musculation، domaine bodybuilding and fitness. برشا عباد يحب يعمل البدن في اسرع وقت، في شهر شهرين يحب يتحول، يعمل transformation، يولي ما عندها شيء، ينحي ال graisse، يعمل abdos، يوصل يظهر ال muscles الكل. نحب نفهم حاجة للعباد، surtout في تونس، نحب نفهم حاجة معينه. راهو اللي يحب يعمل بدن ولا يحب يعمل يوصل objectif معين، مش يوصل في شهر ولا في شهرين. فما des objectifs à court terme، فما à long terme. انت لازم تكون عندك الصبر، برشا عباد ما عندهاش الصبر، وتكون تستحق انك توصل l'objectif هذاك، قاعد تخدم l'objectif هذاك، مش تعمل مثلا شهر شهرين وتلقى روحك ما وصلتش، تقول لا شوية ما نجمش وما نعملش وما وصلش. لا لا، فما حاجات لازمهم يتوفروا ولازمك انت توفرها في روحك، مش انك توصل l'objectif، توصل الهدف نتاعك. كيما شنو؟ كيما انك تمن بروحك، معناتها الفكرة اللي تحب توصل له، الهدف اللي تحب توصل له، ما تخلي حد يقول لك راك ما تنجمش. تمن بروحك وتحط في مخك راك تنجم توصل. ما تقارنش روحك بالعباد، هذاك ما وصلش، فلان ما عملش، انا ما نجمش. لا، هو ما نجمش خاطر ما خدمش، هو ما نجمش خاطر ما تعبش. انت اللي تنجم توصل وتنجم تتعب وتنجم تضحي باش توصل l'objectif نتاعك. حاجة اخرى، ما تسمعش كلام العباد. راهو لهنا باش نقعدوا ديما ما نشجعوش بعضنا، ما تنجمش، لا ما تخدمش، لا راهو صعيب عليك في تونس باش تعمل l'objectif هذا. كيفاش باش تنجم تعمل بدن في تونس؟ باش تنجم توصل l'objectif هذا في تونس؟ شنو تنجم تعمل كذا باش تشارك في compétition برا وانت لهنا؟ تنجم يا سيدي. وفما عباد لهنا في تونس ومشات شاركت برا ولعبت niveau باهي زاد. وفي تونس لهنا نحيو الفكرة نتاع في تونس ما تنجمش. علاش؟ خاطر احنا حطيناها الفكرة هذيك، حطيناها في الخاطر. لا، راك في تونس تنجم توصل وتنجم تعمل الدنيا وتنجم توصل لاي objectif تحب عليه، حتى à part domaine ال bodybuilding. حاجة اخرى، لازمك l'objectif هذا تتخيل روحك انت فيه يوميا، معناتها انت بدنك فما بدن معين تتخيله، تغمض عينيك تتخيل روحك في البدن هذاك، تتخيل بدنك انت كيفاش تولي في ال niveau ذاك ولا الهدف هذاك كيفاش، لين تولي انت هذيك عيشتك ودنيتك باش توصل l'objectif هذاك. مخك يتبرمج وبدنك ودنيتك كلها انك توصل l'objectif هذاك، باش انك تمن بروحك وما تسمعش لكلام العباد، والفكرة تبنيها في مخك يوميا، كي تقوم، كي ترقد، كي تاكل، كي تشرب، كي تحوس، كي تمشي، في كل وقت تحط الفكرة هذه في مخك، راك باش توصل. يوميا كي تقوم قول راني باش نوصل، قدرة راني باش نوصل l'objectif هذاك، حتى كان ما عندكش، حتى كان العباد قالت لك، راك باش توصل. باش تضحي، تضحي، باش تضحي بوقت تفرهيدك، تضحي بالدبش انك ما تشريش الدبش، تضحي انك ما تشريش تليفون، تضحي برشا حاجات باش توصل l'objectif دي. راهو اللي ما يضحيش ما يوصلش. اتعب تلقى. احنا هنا يحب ما يتعبش ويحب يلقى، يبقى هيك. اتعب تلقى، ما تتعبش ما تلقاش. سهل العملية. تحب تسوى، تحب توصل، ضحي، اصرف، قوم اجري وما اعمل cardio. لهنا يقول لك لا والله نقرا ما نجمش نعمل cardio ونخدم، وتقرا في الدنيا، صدق الله العظيم، وتقوم الصباح بكري مش عامل cardio ولا تخدم، صدق الله العظيم. تحب توصل اتعب. في بالك برا انت معناتها مرتاحين علينا؟ لا، يخدموا كذا، يخدم ويقرا ويخدم ويترين وتلقاه IFBB pro. بعد يرتاح يقول لك لا c'est sport de riche. ماشي sport de riche، وعمرها ما كان sport de riche. مالك جيت غني انت باش تفكر انك تتعب وتوصل l'objectif وعروقات شردله وماكله ستة وجبات وداخل cardio؟ في اي واحد تلقى لاباس عليه، عمر impossible تلقى واحد لاباس عليه بفلوسه ويقطع روحه ويتعب ويحب يعمل compétition، impossible. هذا sport، شو نقول لكم، sport نتاع واحد عنده قليل يحب يوصل، تاع واحد مرماد يحب يضحي ويحب يوصل، مش sport نتاع sport de riche. هذه راهي غلطه، يعني كي يشدونا على الفيسبوك sport de riche، sport de riche، لا وفلوس، لا لا، الريقه هذيك كل اختكم من راهي. هذا sport نتاع عباد عندها قليل، عباد عندها عزيمه، عباد تضحي وتحب توصل. وفما برشا عباد ضحات ووصلت، عملت بنات تبارك الله عليهم في تونس. كيف كيف، هو ماهمش خير منك، ماهمش خير منك. باش بالقليل تتعب تلقى. واللي يقول لك راك ما تنجمش توصل، قول له كلمة ذي. مال امك انت مالك؟ انت مال شكلك وانت مال اهلك؟ انت مالك انت؟ مش شغلتك انت خالص، مش حدوتك انت خالص، مش موضوعك انت خالص، لا شغلك ولا شغل الست والدتك ولا شغل حد خالص، مش موضوعك انت خالص، انت لا انت ولا غيرك. بعد عليك العباد اللي يقولوا لك راك ما تنجمش وصعيب، العباد هذوما بعدهم عليك. خلي في l'entourage نتاعك العباد اللي تشجع، العباد اللي تموتيفيك، العباد اللي عندها هدف في حياتها تحب توصل. اما العباد اللي عايشه نتاع الروتين، يقوم الصباح يعمل قهوه، يمشي للقهوه، يروح للدار يفطر، يزيد يرجع العشية للقهوه، يرقد، حياته كلها في القهوه. ولا اللي يخدم زاد بشهرين، يخدم يروح يرقد، ياكل يرقد يعاود يخدم، هذه عيشه نتاع روتين. عمرك راك ماكش تولي ملياردير من العيشة هذه. راك تحب توصل، اتعب معنا، اتعب في صغرك، اتعب اتعب باش ترتاح في كبرك. اللي ما يتعبش ما يرتاحش. باش تعدي حياتكم كلها تعب، حياتكم كلها هكا شهرية 900,000 مليون وصغار ودار وعيشة روتين. تحب تلقى روحك عندك كراهب وديار وفيلات ومحواس، اتعب من تو وضحي. وكاين باش يقول لي لغة كتيف وما عندناش كتيف، لا لا، مش الناس الكل بالكتيف توصل. فما عباد وصلت من غير كتيف، وكل يوصل بالكتيف ما يداوموش ومنهم من نهار يجيو يطيحوا. انت تحب توصل، اتعب باش نهار اللي توصل. ما خيرش ما كان احساس اللي توصل حاجة تعبت عليها، ولا توصل لحاجة العباد قالوا لك راك ما تنجمش. ناكد لك راه ما خيرش من الاحساس هذاك، surtout يجيك عبد ويقول لك راك ما تنجمش وصعيبه و impossible وهذاك ما نجمش، وبعد انت تجي تنجم، يجي هو يبقى يغزر لك ما هو فاهم شيء، يبدا يسال فيه. ناكد لك راه ما خيرش من الاحساس هذاك. الانسان هذاك يقول لك ما تنجمش، وبعد يجي يبدا في الطريق يبدا يسال فيك: بالله كيفاش ناكل؟ بالله كيفاش نعمل؟ قل له: تتذكر قبل كي قلت لي راني ما نجمش ما نوصلش؟ راني وصلت تو. وقتها يديك راسه ما ينجمش يكلمك، ما يحكيش معاك جنب. donc يهديكم، نحيو الفكرة اللي في تونس راك ما تنجمش تعمل، ولا في تونس ما تنجمش توصل، ولا في تونس ما تنجمش تنجح. راك تنجم تنجح في اي domaine، في اي sport، في اي حاجة تخيلها في بالك. اتعب برك، اتعب، اعمل effort زايد اكثر من غيرك، مش كيما غيرك، كيما الناس الكل. لكن الانسان العادي اللي يترينا شوية وياكل شوية ويتنظم نهار في الجمعة ونهارين ويعمل شويه، هذاك راهو عادي، انسان عادي، sport loisir هذاك. اما انسان على طول العام شاد الرجله ومنظم واحسن ماكله واحسن راحة ونوم وكذا، هذاك اللي تحب توصل، اتعب، راك تنجم توصل في اي حاجة تخيل في بالك، ولاي بدن تحب توصل راك تنجم توصل. ونحيو لغة لا خاطر ال dopage ولا خاطر ياخذ في ال whey. هذه بالك ال whey عصا سحريه، انت تاخذ من هنا باش اللي بدل من هنا، هذه نحال الفكرة هذه. ولا تاخذ Depo 6 بالشيء، تيجي تاخذ Depo 6 و dopage و whey وتاكلها كلها على بعضها وماكش منظم وما عندكش قلب، والله ما توصل تعمل شيء. راهو à part هذاك كل complément، راك لازمك تتعب، لازمك تتمرمد، لازمك تضحي، لازمك تحرم روحك من برشا حاجات باش توصل اللي تحب عليه. اتعب تلقى، point final، تتعب تلقى. تكون عجبتكم الفيديو نتاع اليوم وشجعتكم شوية وخليتكم motivés شوية وذكرتك حتى بال objectif نتاعك. خاطر عملت الفيديو هذا على خاطر برشا عباد لازم حاطه الفكرة ان ما تنجمش توصل في تونس. لا، تنجم توصل للي تحب عليه، اي objectif في اي domaine، juste امن بروحك. العباد اللي négatifs هذوك اللي ما توصلش وما تنجمش، هذوك بعدهم عليك. خلي الفكرة يوميا اللي حاشك بالك تحب توصلها، يوميا خمم فيها، ويوميا يخدم لها وتعمل عليها، وخلي l'entourage اللي داير بيك مع عباد تشجعك. بالنسبة لي نحب نعمل dédicace كبيرة برشا لعائلتي، امي، بابا، اخواتي، خطيبتي، اصحابي، ال coach معتز، ايمن، ولاد صالتي الكل، حاتم زاد اللي خدم الفيديو. عباد هذوما عباد تشجع، عباد عاونتني برشا باش نوصل معناتها المرحلة من اللي نحب عليه، ومازال بقدره ربي. وان شاء الله استنيو برشا فيديوهات جايين حاضرين وبرشا حاجات جديده. وما تنساش، راك تتعب تلقى. وما تنساوش تابعوني على ال page فيسبوك والانستغرام وال chaîne يوتيوب، surtout chaîne يوتيوب. استنيو برشا فيديوهات جايين وبرشا خدمة تستنى فيكم ان شاء الله. ثقافة حلقة جديده.